السلام عليكم. في هذه الحصه ان شاء الله غنحاول نكملوا الفقره ديال التجميعيه والتبادليه. ان شاء الله غندوز لكم واحد التطبيقات فيهم التجميعيه والتبادليه. شفنا في الحصه السابقه شفنا التبادليه، دابا غندير لكم واحد التطبيق شامل التجميعيه والتطبيقيه. دابا التطبيق الاول اش قال لك فيه؟ صنتو قال لك ادرس تجميعيه، ادرس تبادليه وتجميعيه قانون التركيب الداخلي سموه إطوال في R المعرف ب هاي لكل X و Y ينتميان إلى R أو كاري. عندنا سي X إطوال Y كتساوي جوج أس X Y. هاي جوج أس X Y. صنتو شنو غنديرو في هاد التطبيق؟ صنتو دابا أول حاجة غندرسو التبادلية. غنقولو ليكن X و Y عنصران من، غتكتب اولا لندرس التبادليه، تبادليه القانون التركيب الداخلي اطوال. غتكتب اولا لندرس تبادليه القانون، تبادليه قانون التركيب الداخلي اطوال في ار. متفقين؟ عاش غترجع سطر ودير ليكن اكس و ايكغيك عنصران من ار. عاش غدير لدينا اكس اطوال ايكغيك كتساوي جوج أس إكس إيكغيك و إيكغيك إطوال إكس غتساوي جوج أس إيكغيك إكس. متفقين؟ و هاديك الساعة غدير ومنه كيف كتشوف جوج إيكغيك إكس واش هي جوج أس إكس إيكغيك. كيف كتشوف إكس إيكغيك راه هي إيكغيك إكس، الضرب راه تبادلي. متفقين؟ ومن واش غتستنتج؟ غتستنتج بلي إكس إيكغيك إطوال تاع إيكغيك كتساوي إيكغيك إطوال إكس. بطبيعة الحال لكل إكس و إيكغيك ينتميان إلى ار أس 2. هاديك الساعة في الآخر نقولو منه فإن القانون إطوال تبادلي. متفقين؟ دابا غتمشي تكتب، غتمشي دير نجمة أخرى وتكتب لندرس تجميعية قانون التركيب الداخلي إطوال في ار. في التجميعية غنذكرو بالقانون تاعو. التجميعية قلنا تيكون تجميعي إلا كان لكل إكس إيكغيك زد كينتمي أو أس 3. عندك إكس إطوال إيكغيك إطوال زد تيساوي إكس إطوال إيكغيك إطوال زد. هذه قاعدة خاصكم تكونوا حافظينها. طبقوها. شنو نقول؟ خاصنا نعلمو بلي إكس و إيكغيك و زد كينتميو أو أس 3. أو أس 3 هادي حنا عندنا القانون او، هاد او هو ار. يعني نقول ليكن اكس و ايكغيك و زد عنصر ثلاث عناصر من ار، ولا نقولوا من ار. تاقي ونديروا لدينا اكس اطوال بحال قوس ايكغيك اطوال زد. اش تساوي؟ اكس اطوال هاد ايكغيك اطوال زد هي جوج اس اكس ايكغيك. هاهي جوج أس إكس إيكغيك. سمحوا لي هنا باش نحاول نكتبها ليكن إكس و إيكغيك و زد باش زعما تغلطي معايا. متفقين لحد دابا معايا فات؟ سمحوا لي عفاكم هادي الخطأ. شوف عندك إيكغيك إطوال زد يعني هي جوج أس إيكغيك زد. متفاهمين ولا فات؟ متفقين. دابا كي كتشوف هادي غتعطي حرف اخر، غتعطي مثلا اكس بريم. غتولي اكس اطوال اكس بريم هي شحال؟ هي جوج أس اكس إيكغيك اكس بريم. هادي غتعطي اكس بريم. اش غتولي؟ اكس اطوال اكس بريم غادي تولي جوج أس اكس اكس بريم. نعوضو هاي جوج أس اكس اكس بريم هي جوج أس إيكغيك اكس يعني جوج أس إيكغيك زد. هاي
شوف نعاود نشرح لكم، نعاود نفسر لكم. هذه غتسمى اكس بريم، وغتكتب القاعده هاي اكس اطوال اكس بريم غتساوي جوج اس اكس اكس بريم. متفقين؟ يعني اكس غتبقى اكس و اكس بريم غترومبلاسي بجوج اس ايكغيك زد. هاي جوج اس ايكغيك زد، يعني هادي في جوج اس ايكغيك زد. هاي جوج اس ايكغيك زد. ها انت حسبتي دابا الاول، هادي هي اكس اطوال ايكغيك اطوال زد. متفقين؟ نمشيو نحسبو الاخرى دابا. غتقول ولدينا ايضا، دابا خصنا نحسبو اكس اطوال ايكغيك اطوال زد. اكس اطوال ايكغيك هي جوج اس اكس ايكغيك. غنعوض اطوال زد كالعاده بحال هادشي. هادي غنعطيها انا هي اكس بريم، نكتب القاعده اكس بريم اطوال زد هي جوج اس اكس بريم زد. متفقين؟ يعني هادي شتولي، غنكمل لكم هنا. يعني اكس اطوال ايكغيك اطوال زد اش تساوي؟ شوف اش قلت، هادي اكس بريم اطوال اي اطوال زد. هادي اطوال شنو هي؟ هي جوج اس اكس بريم في زد. هادي شناهي؟ هي جوج. هاد اكس بريم غنرومبلاسي بخاتها، هي جوج اس اكس ايكغيك. ها اس اثنان اكس ايكغيك فاش في الزد، يعني هاي في الزد، يعني هادي في الزد. اما هادي راه مرفوعه في الاس. مساحه القاعده هادي راه مرفوعه في الاس. متفقين؟ دابا اللي سالينا قالوا هي هادي مع هادي. هادي راه بحال قلتي هي جوج اس اثنان ايكغيك زد اكس. واش متفقين ولا لا؟ غنكتب لكم مزيان. هاي هي جوج في جوج اس ايكغيك زد اكس. شوفوا معايا مزيان، متفاهمين دابا في هادي ولا لا؟ قالوا لي هي هادي ما هادي جوج اس ايكغيك زد، هنا جوج اس اكس. هاد زد هادي راه في الاس. متفقين؟ هنا جوج اس اكس ايكغيك، هنا جوج اس ايكغيك زد. واش دابا ايكغيك زد هي اكس ايكغيك؟ واش هاد اكس هي هاد زد؟ لا. اذا اش غتسمتي؟ انه لكل اكس ايكغيك زد ينتمي الى ان اس ثلاثة، عندك اكس اطوال ايكغيك اطوال زد كتخالف اكس اطوال ايكغيك اطوال زد. كنسنجو بلي هادي هاي اكس اطوال ايكغيك اطوال زد ها هي كتخالف هادي. غديروا منه فإن القانون اطوال ليس تجميعي في ار. صافي. متفقين دابا؟ متفقين. دابا ندوز التطبيق الثاني. بصح الصبور ندوز التطبيق الثاني. دابا في التطبيق الثاني قال لك ادرس تبادليات وتجميعية قانون التركيب الداخلي تي ها هو الرمز تاعو في المجموعة. عاطيك او كتساوي زد فوا زد المعرف ب. عاطيك او كتساوي زد فوا زد، يعني غيكونو جوج عنصرين. هاي ا بي تي اكس ايكغيك كتساوي قوس ا اكس. هادي ا اكس سمحولي فاصلة ا ايكغيك زائد بي اكس. هادي المعرف ب. تصنتوا لي دابا حنا ندرسو التبادلية الاولى.
غتقول لي يكن مثلا خاص تاخد ازواج، ناخدو ا و بي و اكس يكريك من او اللي هي كتساوي زد فوا زد. متفقين؟ شنو نقول؟ نقول لدينا ا بي تي اكس يكريك هي ا اكس فاصلة ا يكريك زائد بي اكس. وحنا بغينا ندرسو تبادلي، يعني ندو نقلبوهم وخاصنا نحسبو عاوتاني. هو لدينا ايضا نديرو لدينا ايضا اكس يكريك تي ا بي اش غتساوي؟ ركزو معايا. دابا اكس ولات بلاص ا، يعني هنا اش غتولي؟ اكس هاي ا ولات بلاص اكس، يعني هاد اكس غتولي بلاص ا اكس ا. هاد ا قلاش ولات بلاصتها اكس. هاد إيكغيك اش ولات بلاصتها؟ شويه ليكم. هاد إيكغيك اش ولات بلاصتها؟ بي. هاد بي اش ولات بلاصتها؟ إيكغيك. وهاد إكس اش ولات بلاصتها؟ أ. دابا قارنوا لي عافاكم هادي مع هادي. شوف إكس أ هي أ إكس ضرب راه تبادلي. إكس بي زائد إيكغيك أ. إكس بي زائد إيكغيك أ. واش ماشي هي أ إيكغيك زائد بي إكس؟ جمع ماشي تبادلي، ياك هي نفسها. متفقين؟ إذا غنخرجو بواحد الخلاصة، غنقولو إذا لكل أ و بي و إكس إيكغيك كينتميو أو كينتميو عفوا أو أو كاري، غنديرو زد فوا زد أو كاري، ولا تكتب أو أو كاري نكتبو أو أو كاري بصفة عامة. أو أو كاري عندك إكس إيكغيك تي أ بي كتساوي أ بي، كتبدا بهادي كتساوي أ بي تي إكس إيكغيك. وغنديروها منه فإن القانون تي تبادلي. صافي. متفقين لحد دابا معايا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا ملي ساليت منا غنجي ندرس التجميعية. بصح صبروا نمشي ندرس التجميعية. دابا في التجميعية خاصك ثلاثة العناصر، خاصك ثلاثة العناصر. الوغ شنو نقول باش تبين التجميعية؟ خاصك بحال هكا قلت إكس إطوال إيكغيك قوس إطوال زد خاصها تساوي إكس إطوال إيكغيك إطوال زد. بطبيعة الحال يكون لي إكس و إيكغيك و زد ينتميان إلى أو. هاد المجموعة اللي عطيت متفق. اش غتقول؟ لتكن هنا عندك أزواج أو بي، نديرو أو بي الزوج الأول و إكس إيكغيك الزوج الثاني و زد تي الزوج الثالث من أو. متفقين؟ ولا تقدر دير أ بريم بي بريم أ سكوند بي سكوند، هادوك رموز. متفقين؟ دابا خلينا نحسبو. دابا غنديرو لدينا أ بي تي ونحل قوس وندير إكس إيكغيك تي زد تي صغيرة اش غادي تساوي؟ هي أ بي تي. غنحسب هادي إكس كيف كتشوف راه هي أ، إيكغيك راه هي بي. شوف هاد القاعدة وقارنها مع هادي. دابا إكس راه هي أ، يعني أ غتعوضها بإكس، يعني تولي إكس. إكس ولات هي زد، إكس زد. أ كي قلنا ولات هي إكس. إيكغيك ولات هي تي فاصل إكس تي. بي ولات هي إيكغيك زائد إيكغيك. إكس ولات هي زد، هاي هي زد، هادي إيكغيك. متفقين؟ دابا ملي ساليت هنا اش غدير؟ تقدر تعتبر هذه هي أ بريم وهذه هي بي بريم. اش غتولي عندك؟ شوفوا معايا مزيان. غتولي عندك أ إكس يعني أ بريم. شوف أ إكس يعني أ بريم. متفقين؟ يعني غتولي كتساوي أ بريم يعني أ إكس زد
واش متفقين دابا ولا لا؟ فاهم معايا؟ شوف ابري إيكغيك، ها هي إيكغيك راه هي هادي كامل هي بريم، ها هي إيكغيك، يعني تولي إيكغيك راه هي هادي كامل، يعني إيكغيك هنا كاين وسط الجمع، يعني اش خاصك دير؟ أقواس إكس تي زائد إيكغيك زد، تزيد القوس ودير زائد بي، هاي هي بي، بقات عندك بي إكس هي إكس زد، شوف هاد إكس هادي راه هي أبري، متفقين دابا ولا لا؟ متفقين. اش خاصك؟ إكس زد نشر إكس تي زائد إيكغيك زد زائد بي إكس زد، صافي انت حسبتيها، ملي حسبناها دابا نخليوه نجيو نحسبو، ملي حسبناها دابا هي غنجيو لهنا ونقولو ولدينا أيضا، نجيو نحسبو أخويا صنت مزيان، نجيو نحسبو بي هاي تي إكس إيكغيك بين قوسين تي زد تي صغير، متفقين؟ هادو بين قوسين أقواس كبار، اش تساوي؟ متفقين؟ هنا غنحسب لها بداخل الأقواس، بحال كي قلنا هاهي عندك إكس إطوال إيكغيك إطوال زد، هاد إكس راه هي الزوج بي، هاد إيكغيك راه هي الزوج إكس إيكغيك، هاد زد راه هي الزوج زد تي، متفقين؟ هادي شحال كتساوي إلا بغيت تطبق على هاد القاعدة هادي راه هي هادي نفسها، إذا نعوض هي يعطيني إكس فاصلة إيكغيك زائد بي إكس تي زد تي، متفقين ولا لا في هادي؟ متفقين. دابا كذلك هنا غتعتبر هادي هي بريم وهادي كاملة هي بي بريم، متفقين لحد دابا؟ المهم كمل، هادي بريم فاصلة بي بريم، هاي بريم فاصلة بي بريم، راه هي بريم، كيف كتلاحظ كاينة هي الأولى، يعني غتكتب إكس هي الأولى، إكس هي هادي، دابا إكس عندك هي زد، يعني غدير إكس زد، شوف راه هي بريم، هي إكس، هاي زد هي إكس الثاني، هاي ندوزو لهادي فاصل لهادي، عندك هي إكس، تكتب إكس هي الأولى، إيكغيك هي تي إكس تي زائد بي، كاين هي الثاني، يعني بي هي بي بريم، الثاني عندك هي بي بريم، يعني بي غترومبلاسي بهادي كامل، يعني تولي إيكغيك زائد بي إكس، إكس هي الأولى يعني هي الزد، متفقين؟ وغتنشر بهادي، يعني تجي إكس زد فاصل النقطة إكس تي زائد إيكغيك زد زائد بي إكس زد، دابا قارنولي دابا خوتي هادي مع هادي، إكس زد هاي إكس زد إكس تي هاي إكس تي إيكغيك زد هاي إيكغيك زد بي إكس زد هاي بي إكس زد، دابا درت لحد دابا والو، متفقين معايا في هادي اللي درت ولا لا؟ نعاودو نشوفو نعاودو نتحققو، شوف إكس زد كاينة في الأول، في الأول، إيكغيك كاينة في هادي، يعني إيكغيك غنرومبلاسيها بهادي، يعني هاي صافي هي هادي، متفقين؟ إذا الخلاصة تلقاو شنو نقولو الاستنتاج، نقولو إذا لكل بي، سمحولي نكتب لكم الاستنتاج، غنكتبو لكم هنا، غتقولو إذا لكل عندكم كوبل يعني أزواج بي، غتكتب و بي إكس إيكغيك
زد تي زد تي. هادي تي سمحولي هكاك كتنتمي لهاد الار والثلاثة. نتمناو بحال دابا تكونوا فهمتوني في هاد القضية. تنتمي لار أس ثلاثة. اشنو غنصنتو؟ غنصنتو ان هادي راه ما كفاينش اتساع. غنكملوها بي تي اكس يكريك تي زد تي صغيرة راه غادا تساوي. راه ما كفاينش اتساع كنكمل لكم هنا. غادا تساوي اش هادي اللي هي بي تي اكس يكريك اقواس تي زد تي. مع ديك الساعة غتقول هادي كتساوي. شوف هادي كتساوي راه خصكم تكتبوها هنا متفقين. هاديك الساعة تقول ومنه فإن تي قانون تجميعي في مجموعة صافي. متفقين في هادي ولا لا؟ متفقين. المهم دابا غندوز لكم واحد التطبيق واحد اخر. تطبيق واحد اخر قال لك ادرس تبادلية والتجميعية قانون التركيب الداخلي سميوه اونتيتي سي اللي هو كيتكتب لها شكل زد اونتيتي زد بريم تتساوي اي زد زد بريم زائد جوج زد زائد واحد زائد اي وزد بريم زائد اثنان. هادي في السي. احتاجو غندير واحد النجمة غيكون ندرس تبادلية القانون التركيب الداخلي اونتيتي في السي. غتقول ليكن عفوا لا سمحوا لي في السي. في السي لحقاش عندي الزد لحقاش عندي مجموعة الأعداد العقدية. سمحوا لي في السي لحقاش عندي مجموعة الأعداد العقدية. راه في السي سمحوا لي. غتقول ليكن زد و زد بريم من السي ولا عنصران من السي. متفقين. غتقول لدينا غنحسبو زد اونتيتي زد بريم اللي هي اي زد زد بريم زائد جوج زد زائد واحد زائد اي زد بريم زائد جوج. غتقول لدينا هنا ولدينا ايضا زد زد بريم اونتيتي زد اش تساوي هي اي زد بريم زد زد رومبلاسيت زد غترومبلاسي بزد بريم وزد بريم غترومبلاسي بزد زائد جوج زد بريم زائد اش واحد زائد اي صبرو في زد بريم يعني في الزد زد بريم ولات بلاصتها زد زائد جوج. واش هادي داخله لكم بالله هي هادي ولا كاين هاد زد بريم ولا كاين زد ولا زد بريم ولا زد. اذا ماشي هي. ومنه لكل زد زد بريم كينتميو سي او كاري زد اونتيتي زد بريم تتخالف زد بريم اونتيتي زد. ومنه فإن القانون اونتيتي ليس تبادلي في المجموعة سي. متفقين. دابا غنشوفو التبادل التجميعية. غنشوفو الجميعية. نمسح السبورة نشوف الجميعية. شنو نقولو؟ الجميعية خاص 3 عناصر. يعني نقول ليكن زد و زد بريم و زد سكوند من سي. غندير لدينا غندير زد اونتيتي زد بريم اونتيتي زد سكوند اش غتساوي هي زد اونتيتي هادي شحال هي اي هادي زد بريم زد سكوند زائد جوج زد غنعوضها بزد بريم زائد واحد
زائد إي زد بريم غنعوضها بزد سكون زائد جوج. متفقين؟ دابا ملي وصلت لهنا هادي كاملة بحال كتقول غتعتبر حتى هي زد تروا بريم، يعني اش غتعطيك هادي؟ غتعتبر بحال كي درتي زد تروا بريم. ها يعني اش غتعطيك؟ غتعطيك زد إي زد بريم. ها يعني إي زد بريم، يعني هادي كاملة يعني إي زد عامل إي زد بريم زد سكون زائد جوج زد بريم زائد واحد زائد إي زد سكون زائد جوج. متفقين ولا لا؟ متفقين. زائد جوج زد يعني زائد جوج زد، يعني عندي زد، يعني غنخليها زد. غتجيني شويه طويله العمليه، غنصح الصبوره افضل شيء غنحاول نكتبها بحال غنحاول نبدا من تتساوي زد إي هاي إي زد عامل إي زد زد بريم زد سكون زائد جوج زد بريم زائد واحد زائد إي زد سكون زائد اثنان. متفقين؟ هذاك الحد هو فقط هادي رومبلاسيتها زائد جوج زد غتبقى جوج زد زائد واحد زائد إي زد بريم، راه هي دي كاملة نرومبلاسيها بهادي كاملة، يعني إي زد بريم زد سكون زائد جوج زد بريم زائد واحد زائد إي زد سكون زائد جوج ستلقاو دير زائد جوج في الاخر. متفقين ولا لا؟ متفقين. نكملو. دابا بغيت نشرب بهادي قلت نشرب، بغيت تخليها بحال خليها بحال. متفقين؟ نخليوها بحال هكا حتى نحسبو الاخرى حتى الا اضطرينا نشروها غنرجعو نشروها. متفقين؟ نجيو نحسبو الاخرى، نجيو نحسبو الاخر، يعني غنقول لدينا ايضا إي زد، سمحولي عافاكم، هاي زد اونتيتي زد بريم اونتيتي زد سكون، اش غتساوي؟ هاد زد اونتيتي زد غنعوضها بهادي. شنو هي دابا هاد الزد هادي؟ هي إي زد بريم زائد جوج زد زائد واحد زائد إي زد بريم زائد جوج. متفقين ولا لا؟ هادي كاملة اونتيتي زد سكون. دابا هادي رومبلاسيتي بهادي كاملة، كذلك هادي كاملة غنحاول نعطيها بحال كي قلتي زد بريم حرف راه صغير زد بريم ولا زد تروا سكون. اش غتولي؟ غتولي زد تروا سكون ايطوال زد سكون زد غتولي زد تروا بريم اونتيتي زد دو بريم. بحال قلت هاد زد هي التعبير كامل وهاد زد بريم هي زد سكون، يعني اش غتولي؟ غتولي نعمد لكم هنا باش تكتب اتساع، غتولي إي قوس كتساوي إي قوس زد بريم زائد جوج زد زائد واحد زائد إي زد بريم زائد جوج زد سكون. واش متفقين ولا لا؟ دابا فقط عوضت هادي إي عامل هادي، سمحولي هنا نسيت سمحولي إي، شوف سمحولي عافاكم إي عامل إي زد هاي إي زد بريم هاي. متفقين لحد معايا فادي ولا لا؟ متفقين. زائد جوج زد، شنو هي الزد؟ هي هادي كاملة كذلك غنرومبلاسيها إي زد بريم زائد جوج زد زائد واحد زائد إي زد بريم زائد جوج زائد واحد زائد إي في زد هاي زائد واحد زائد إي زد سكون. بقاش دابا زد بريم هي زد سكون زائد جوج. دابا ندخل عليكم بالله الا شفتو هادي مع هادي، شوفوا عندك هنا هادي زد سكون هادي في الزد غتقول تقريبا بحال ولكن دابا ملي كتشوف هنا عندك جوج في هادي كامل وهنا عندك جوج زد، ما هنا عندك واحد زائد إي في هادي كامل وهنا عندك واحد زائد إي في زد سكون، واش هادي بصح كتساوي هادي؟
ال إذا اش كتسنج إذا غدير لي كل زد وزد بريم وزد سكوند ينتميان إلى سي والثلاثة. عندنا زد اونتيتي زد بريم اونتيتي زد سكوند كتخالف زد اونتيتي زد بريم اونتيتي زد سكوند. متفقين؟ غتقولوا وبالتالي فإن زد ليس تجميعي في السي صافي. وبالتالي عفوا القانون اونتيتي ماشي زد، سمحوا لي عفوا. وبالتالي فإن القانون اونتيتي ليس تجميعي في السي. متفقين ولا لا؟ متفقين.